نها جی نرخاندنا 10 سالیا شورشا جنی پیشکشوان شهرزاد جاسر. صباح الخير. صباح الخير لجميع الرفيقات وأهلا وسهلا فيكم في ملتقى ثورة المرأة السورية تحت شعار بتكاتف المرأة سنحمي مكتسبات الثورة وتطورها. الآن الجلسة الأولى وهي تقييم ثورة المرأة خلال 10 سنوات، وهي من 4 محاور. المحور الأول وهو وضع المرأة ومستوى تنظيمها وعملها قبل الثورة، وستتناول هذا المحور الرفيقة هذه مصطفى الرئاسة المشتركة لمقاطعة عفرين سابقا. المحور الثاني كيف نظمت النساء أنفسهن وكيف أخذن مكانهن ضمن الثورة، وتتناوله الرفيقة آسيا العبد الله الرئاسة المشتركة لحزب الاتحاد الديمقراطي بيدة. أهم إنجازات ومكتسبات المرأة خلال 10 سنوات، وتلقيه الرفيقة سما بقناش مجلس المرأة في شمال وشرق سوريا. والمحور الرابع انضمام النساء الأمميات إلى الثورة، وتتناوله الرفيقة روجدا داندارا الفنانة. والآن المحور الأول وهو وضع المرأة ومستوى تنظيمها وعملها قبل الثورة، وتتناوله الرفيقة هيفي، فلتتفضل مشكورة. دمباش ام خيراتنا حميها بالاندكن ام سالفاغرا دهمين يا شورشا نوزدي تيرمهي للتواهي قلي باكور ورجلات سوريا وطيبات لجنان طيبات لجنين كرد يجو بيشنكتي يا شورشا نوزدي تيرمهي ام بيروز دكن وام دسكفتين بشورشه وسوزداينا باراستنا في دسكفتينا دياري شهيدان ومالباتن شهيدان دكن. محورا ما كو روشا جني دي سوريا دا چاوابو بري شورشا نوزدي تيرمهي. وضع المرأة السورية قبل الثورة. منذ خلق البشرية وحتى يومنا هذا أخذت المرأة دورا من أكثر الأدوار الإنسانية تأثيرا في المجتمعات والحضارات، وهي جزء فاعل في حياة المجتمعات وتطوره، فهي النصف الهام للحفاظ على استمرارية البشرية وحمايته من الانقراض. ففي تاريخ سوريا الكثيرات من النساء اللواتي تركن بصماتهن في التاريخ، أمثال ماوية أعظم ملكة سوريا وزنوبيا القائدة وكيلوباترا، وانتهاء بالمرأة السورية اليوم ولا سيما في ظل الأزمة السورية. كل هذا رغم عدم حصولها على المساحة الكافية من الحرية لتعبر من خلالها عن مواقفها تجاه أمور الدين، المجتمع، السياسة. لقد تعددت أنواع القيود التي شلت حركة النساء، وتغيرت أشكال هذه القيود عبر الزمان والمكان. رغم ذلك تمردهن لم يتوقف، واستمرت النساء بمحاولات كسر هذه القيود، وقررن أن يصبحن قائدات ملهمات عوضا عن كونهن ضحايا. ويمكننا اليوم أن نقول بكل ثقة أن للنساء الدور الأبرز في ثورات ربيع الشعوب ضد الأنظمة الدكتاتورية. عبر تاريخ سوريا كان هناك حراك نسوي ودور بارز للمرأة في إنهاء الاحتلال العثماني، ومن ثم دور فعال في مقاومة الاستعمار الفرنسي، وكان يتم تنظيم هذا الحراك ضمن ما يعرف بالصالونات الأدبية. وبرز العديد من الأسماء أمثال ماري العجمي الدمشقية، وكذلك السيدة نازك زهراء العابد، ونباهة ابنة إبراهيم هنانو، وأم عبدة التي ساعدت الثوار واستشهدت في معركة قصر العظم. كذلك ظهرت شخصيات نسائية شاركت في الحياة السياسية، أمثال سوريا الحافظ، والتي كان لها دور كبير لحصول النساء على حقهن في الانتخاب والترشح. لكن هذا الحراك النسوي تراجع وضعف أثناء فترة الانقلابات العسكرية التي مرت بها سوريا. ففي زمن الوحدة عام 1958 تم تشكيل مجلس أمة بينهم امرأتان سوريتان
جيهان المصلي ووداد الأزهري. بعد سيطرة حزب البعث عام 1963 تم ضبط الحراك الجماهيري، وتمت الهيمنة على مؤسسات المجتمع المدني، وتم إلغاء أغلبها، ومن ضمنها جمعيات تعنى بحقوق المرأة. وبدأ إعلام النظام السوري يظهر المرأة ويصورها على أنها جارية خانعة لا هم لها سوى إرضاء زوجها والامتثال لأوامره، وأظهر نفسه على أنه أتى لخلاص المرأة من ذلك الظلم. لا ننكر وجود شريحة من النساء في المجتمع بهذا الشكل، ولا ننكر بأن حزب البعث طور نوعا ما بعض السمات العلمانية، وحصلت المرأة على بعض المكاسب السياسية والاقتصادية والاجتماعية، لكنها غير كافية ولائقة بتضحيات المرأة. ولتسليط الضوء على ذلك علينا التعرف على دور المرأة في مراكز صنع القرار عبر تاريخ سوريا. فقد منحت المرأة حق الانتخاب عام 1949 وحق الترشح 1953، ولكن لم تصل أي امرأة إلى البرلمان حتى عام 1960، وحصلت امرأتان من أصل 200 مقعد في البرلمان ذلك العام. بعد 8 آذار عام 1963 منحت 8 مقاعد للنساء من أصل 95. من خلال الأبحاث والدراسات نجد أن مقاعد النساء منذ تأسيس مجلس الشعب السوري ارتفعت النسبة من 2.8% إلى 11%. عينت أول وزيرة في الحكومة السورية عام 1975 وهي نجاح العطار، وفي عام 2000 وزيرتان نجوى قصاب حسن غادة الجابي. ونجد حرمانها من رئاسة الدولة حسب الدستور الذي ينص أن يكون رئيس الدولة هو سوري مسلم، بمعنى لا يمكن لها تبوء هذا المنصب. وأعلى منصب وصلته كان عام 2006 وهو نائب رئيس الجمهورية للشؤون الثقافية. أما في مجال السلطة القضائية فقد مارست المحاماة منذ عام 1952 ووصلت نسبة تمثيلها في القضاء إلى 14%. هذه النسب الضئيلة في المجالس الثلاث تعود لأسباب في الدستور، وهي المادة 45 في الدستور الدائم لسوريا ينص: تكفل الدولة جميع الفرص التي تتيح للمرأة المساهمة الفعالة والكاملة في الحياة السياسية والاجتماعية، وإزالة القيود التي تمنع تطورها ومشاركتها في المجتمع العربي الاشتراكي، أي ليس ضمان المساواة الكاملة بل عوضا عنها المساهمة الفعالة. ولا يخفى على أحد ضعف مشاركة المرأة في المجال الاقتصادي والاجتماعي، ويتم حرمانها من الملكية بسبب العادات والتقاليد. في الريف 82% من الأراضي الزراعية تعود ملكيتها للرجل و10.2% للمرأة، رغم دورها الفعال في التمسك بالأرض والقيم. أما على الصعيد التعليمي والتربوي فإن نسبة مشاركة المرأة في التعليم كانت جيدة، ففي المرحلة الابتدائية هي 64%، وفي مراحل التعليم الأعلى هي 50%. أما نسبة المرأة في سلك التعليم الجامعي 20% من هيئة التدريس. إلا أن تلك النسبة والمساهمة لم توصل رسالة تقنع الجيل بمبادئ العدالة والمساواة بين الجنسين، فقد ظلت المناهج التعليمية حتى وقت قريب تدرس مضامين تعزز الفروقات بين الجنسين، فالمرأة قابعة في المنزل، ماما تكوي ماما تغسل، وبابا يقرأ بابا يذهب إلى العمل. فالمنظومة التعليمية فشلت في صياغة شخصية جديدة ومواقف جديدة للمرأة. ولتسليط القليل من الضوء على الجانب الحقوقي، المادة 44 من الدستور: الدولة تحمي الزواج وتشجع عليه وتعمل على إزالة العقبات المادية والاجتماعية، وتحمي الأمومة والطفولة وتوفر لهم الظروف الملائمة. لكن نجد العديد من القوانين تتناقض مع مواد الدستور، ويبدو لنا التمييز بين كلا الجنسين واضحا في الطلاق التعسفي، تعدد الزوجات، التهاون في جرائم الشرف، شهادة المرأة، قانون الجنسية، قانون الحضانة، قانون الوصاية،
قانون الإرث. فقانون سوريا ذو نظام ازدواجي يشمل محاكم علمانية ودينية، فقانون الأحوال الشخصية يتم تطبيقه عبر محاكم شرعية، تعدد الزوجات، شهادة امرأتين. رغم أن سوريا وقعت على العديد من الاتفاقيات، منها اتفاقية سيداو لإزالة التمييز السلبي بين الجنسين، ولكن تحفظت على العديد من بنود هذه الاتفاقية، منها قانون الجنسية الذي يمنح الأب مزايا لا يمنحها للأم. فالأم المتزوجة من غير سوري لا يعتبر أولادها سوريون ولو ولدوا على الأرض السورية وأقاموا فيها، بينما أولاد الأب السوري المتزوج من أجنبية يعتبرون سوريون ولو ولدوا خارج الأراضي السورية. وهناك العديد من الأمثلة لا يمكن ذكرها وشرحها لضيق الوقت. الآن أنتقل إلى واقع المرأة الكردية في ظل الدولة القومية العربية السورية. المرأة الكردية عاشت من الاضطهاد بجميع أشكاله، القومية، الاجتماعية، الاقتصادية، القانونية. عانت الاضطهاد من الدولة القومية بالإضافة إلى اضطهادها من قبل الرجل والمجتمع. فالمرأة الكردية ضحية مزدوجة، مرة ضحية المجتمع الذكوري بعاداته وتقاليده، ومرة ضحية الاضطهاد القومي والجنسوي. فالدستور الذي ينص بأن الشعب في سوريا جزء من الأمة العربية فهو يرسخ الاضطهاد القومي ويحرم المرأة الكردية وجميع النساء من الأقليات والقوميات الأخرى من هويتهم القومية، بالإضافة إلى حرمانها من هويتها الجنسوية. تطبيق مشروع الإحصاء الجائر الذي جرد أكثر من 250 ألف مواطن كردي من الجنسية السورية وحق المواطنة، ومن ضمنها المرأة، وحرمانها من أبسط حقوقها، يدل على إمحاء وطمس الهوية القومية. فرض حالة الطوارئ منذ عام 1963 في البلاد وخاصة في المناطق الكردية شل النشاط السياسي بشكل عام، وشل أي مشاركة نسائية في المجال السياسي. اتباع سياسة التعريب ومحاولة الإبادة الثقافية من خلال منع اللغة الأم للمكونات الأخرى وجعل اللغة العربية هي اللغة الرسمية فقط. فالمادة 21 من الدستور تنص: يهدف نظام التعليم والثقافة إلى إنشاء جيل عربي قومي اشتراكي علمي التفكير مرتبط بأرضه معتز بتراثه مشبع بروح النضال من أجل تحقيق أهداف أمته في الوحدة والحرية والاشتراكية. فهو دليل واضح على سياسة التعريب وإنكار القوميات الأخرى، ويتنافى مع اتفاقية حقوق الطفل التي وقعت سوريا عليها، وأحد بنوده تنص من حق أي طفل التعلم بلغته الأم. في ظل هذا الواقع وهذه السياسة المتبعة لإمحاء الهوية الكردية، لقد تم إبعاد المرأة الكردية عن مراكز القرار السوري، وتم إبعادها ضمن الأحزاب الكردية أيضاً. رغم ذلك فإن الدور الأبرز في إفشال سياسة الإمحاء كان للمرأة الكردية التي تمردت بشكل مخفي وصامت، فهي التي تمسكت بالأعراف والتقاليد التي ترسخ هويتها القومية والجنسوية. حافظت على ثقافة المرأة وحافظت على قيمها الوطنية بإحياء الفلكلور والأغاني والأشعار من خلال ممارسته في حياتها اليومية، ولم تنصهر مثل الرجل، فأنشدت أغانيها بلغتها الأم في أذن رضيعها بكل شجن، معبرة عن آلامها وأوجاعها. وثقت تاريخها من خلال سرد الحكايات لأطفالها. بفضلها فشلت كل محاولات سياسة الإمحاء. بظهور حركة التحرر الكردستانية عام 1978 ومشاركة المرأة بإعلان تأسيس هذه الحركة، شجع المرأة في روجافان المتعطشة للانعتاق من العبودية والعيش بكرامة للانخراط ضمن صفوف الحركة، وتحول التمرد الصامت المخفي الفردي إلى شكل شبه علني ومنظم. وبعد ذلك بفضل إيديولوجية تحرر المرأة
التي أهديت للمرأة الكردية من قبل القائد عبد الله أوجلان عام 1998 بدأ يتوسع تنظيم المرأة في روجافا يوما بعد يوم، ونشر الوعي بين النساء وبدأنا يدركن واجباتهن وحقوقهن، كل ذلك في ظل قمع وإرهاب الدولة السورية. فتحولت منازل المدنيين إلى مراكز ثقافية، مراكز للاجتماعات التنظيمية، مراكز لمعالجة الجرحى، مراكز لطباعة الكتب والأوراق باللغة الكردية التي كانت ممنوعة، مراكز تعليمية، فكانت النساء المتعلمات يسيرون عدة كيلومترات سيرا على الأقدام لتعليم مجموعة من النسوة للأحرف الكردية، كل ذلك بشكل مخفي تخوفا من الاعتقال. كان للمرأة الدور الأكبر في الاحتفال بالمناسبات القومية وإحيائها رغم الصعوبات، فكم كنا يتظاهرن بإقامة أعراس وهمية وتجهيز عروس وعريس يمثلن الدور ويحتفلن بمناسباتهم القومية لغرس القيم الوطنية في أطفالها. رغم ذلك تم اعتقال العشرات بل المئات من النساء، ولا زال مصير بعضهن مجهولا، أمثال نازلي كچل المعتقلة منذ عام 2006. ولأول مرة في تاريخ سوريا تحاكم امرأتين من عفرين بقضايا سياسية. بعد كل ذلك بدأ ينشأ ويكبر جيل من الفتيات على قصص وبطولات المناضلات أمثال الشهيدة سكينة وسارة وزيلان حاملين أسماءهم. هؤلاء الفتيات كبرن وبدأنا بتقوية تنظيمهن أكثر بدعم مادي ومعنوي من أسرتها وبالأخص والدتها. أذكر مهاجمة الأمن السياسي في حلب لمنازل فتيات كرديات في المرحلة الثانوية واعتقالهن فقط لأنهم تغيبوا عن المدرسة يوم 21 آذار عيد نوروز. ولا زالت جملة والدة إحدى الفتيات ترن في أذني حيث قالت لابنتها: اذهبي وافتخري بأن الأمن السياسي قد اعتقلك وليست دورية أخلاقية. ازدادت نسبة التعليم بين الفتيات وبدأنا يتخرجن من الجامعات السورية واحدة تلو الأخرى، وأثبتن جدارتهن في كافة الساحات والمجالات. لذلك عند انطلاق شرارة 19 تموز كانت المرأة الكردية صاحبة الآلاف من الشهيدات والمئات من المعتقلات في سجون النظام البعثي، وكانت صاحبة تنظيم نسائي خاص بها باسم اتحاد ستار الذي تأسس عام 2005. فانخرطت منذ اليوم الأول في ثورة روجافا، انخرطت في النضال الثوري مرتكزة على أرضية صلبة، مرتكزة على ميراث قوي، وأخذت دورها في كل الساحات والمجالات السياسية والعسكرية والاقتصادية. لذلك سميت ثورة روجافا بثورة المرأة. البعض يفسر هذه التسمية على أن المرأة شاركت بثورة روجافا، وهذا التفسير خاطئ. بكل ثورات العالم شاركت المرأة وناضلت واستشهدت، لكن بعد انتهاء الثورة كانت تعود خائبة إلى المنزل دون أن تحقق أهدافها. ما يميز ثورة روجافا بالنسبة للمرأة بأنها تناضل وتشارك بهويتها الجنسوية، بتنظيمها الخاص، بجيشها الخاص ياباجي، بعلمها الخاص جينولوجي، وتكتسب حقوقها ضمن الثورة ولن تنتظر أن يتم خداعها ويقال لها انتظري حتى تنتهي الثورة. إن سرد تاريخ ووضع المرأة يحتاج إلى مجلدات، ولكن لضيق الوقت سنكتفي بهذا القدر، ونأمل أن يتم إغناء هذا المحور من خلال الإضافات في مداخلاتكم. أما وضع المرأة في ثورة 19 تموز أتركه لزميلتي الرفيقة أسيا عبد الله. نشكر الرفيقة هيفي مصطفى على هذا المحور. والآن ننتقل إلى المحور الثاني: كيف نظمت النساء أنفسهن وكيف أخذن مكانهن ضمن الثورة. تلقيه الرفيقة آسيا عبد الله، فلتتفضل مشكورة.
روش باش صباح الخير بريخ سفرو ام سريدانه 10 سالیا شورشا 19 ترمه 10 سالیا شورشا جن ام لوا توا پیروز دکن لتواهی جنین سوریه تواهی تفگر و ریخستن و کسایت جن یک و دوان 10 سالا دانه هم شورش شوپاندن هم پشگری دان شورش آمه هم خودی درکتن هم کد دان جبوی کو ام وان روژن ایرو جیان بکن ام وانا سلاف دکن جاردی همه شهیدن تکوشین آزادیه جبوی کو ام وان روژا جیان بکن ام شورش اخوال دار بخن ام خودی هیز بن خودی پاراستن بن خودی ریخستن بن ام همه شهیدا ببیرتین و بجنا خال همبری واد طاوینن براستی ایرو دارخستنا فرما شورش آجن اما که خباتا که استراتیجیش بوی تواهی جناد نرخینن جبر شورش آمه لسر نرخ و تاکوشینا 100 سالا یا کو جن هر تمش بوی آزادیا خواه فدا کریه نرخی کو تفگر و ریخستن و کسایت جناد دیرو که دا آوا کرنه ایرو شورش آمه خودی درکتنا لوان نرخا توایه جبوی که اموان نرخا بپاریزن ایرو سرکفتنا شورش آمه سرکفتنا تواهی تفگر و ریخستن جنایه جبوی همه جنایه شورش 10 سالیا شورش دانه ما چاوا خواب ریخستن کر ما چاوا دست شورش کر ما چاوا بریار شورش دا ما چاوا استراتیجیا شورش دست نشان کر براستی اوانا همه بریارن استراتیجی بون جبوی تواهی جنا جبوی وی ده سال 2012 تواهی ام بیجن تفگر و ریخستن جنا یکو ایرو جی ده قادن آزادی ده تکوشین ددن مشاندن که ده واه بو خبات واه بو برنگین جدا جدا وک تفگرن جن ای خواسر وک تفگرا یک تیاستار وک خباتن جنا ایکو دناوان پارتین سیاسی دانه ده نتیجه دانه که ده که ای جنا هبو سکنک هبو برخوادانک هبو لی شرط و ظروف زحمت بون ام نبری خستن کری بین لگوری آساد هاتا خواستن لی مدکاری دی دسپیکا شورش دانه وکه جنین روژاوا ام بریارن استراتیجی بگرن جبوی که ام شورش بکن لازمه که ام خود استراتیجی من لدجی همه سیاست و ذهنیت که 100 سال الهمبر جنات نمشاندن نظریت که هات نمشاندن اگر امیل دجی وان سیاست و پیوان و قانین کو همبری جنه لهمبر تکوشین آزادیا جنه به دست میران هاتنه نویساندن به دست سیستما هاتنه پیکانین اگر امیل دجی و خبر خستن نکن امیل تکوشین نکن ام نکان ببن انترناتیف امیل نکار من شورش جل دار بخن جبوی ویجی ده سال 2012 میراسک مای مزن هبو شورش عمل سروی میراسی و کده چه بو اساسا کده جنا کده جنین شورشگر ایکو ده داویا سال 8 و تایبت ده سال 9 گو پیلکی مزن لروج آوای کردستان ای جنین شورشگر پیش کد ده شخص دجلا کوبانه ده شخص شیلان کوبانه ده شخص حوالا زینب شروین و دیلان و ریحانا و بسادان جنین شورشگر یکو لسر و آخه ده دم هری زحمت دانه ده داویا سال 8 ده سال 9 گو بریار دان دست مشا آزادی کرن و بری خواه دان قاده تکوشین آزاد
جبوی پاراستنا جن و جبوی پاراستنا نرخ نتاوی اگل کرد و گلان ده شورش کرن جبوی ویجی امتکارن بیجن اف قناخ بسادان جنن پیشنگ ایکو درکتن وانا درفتکی مزن جبوی کو ام ببن خودی ریخستن ببن خودی تکوشین ببن خودی اراده ببن خودی ناسنامه والهمباري او نيرينين كل دجي جنان كود قوتن جن نكان شورشي بكن نكان باراستني بكن نكان ريخستني افا بكن نكان سياستي بكن اف تاكوشينا جنين شورشگر للدجي فان نيرينا برخودانا كي مزن كرن لسر جواكي باندورك مزن چيبو لسر مالباتا باندورك مزن چيبو وجبوي ما درفتو امكاني كو امر خستنا جني پیش بخن دركت وسالن دريش خبات هات مشاندن جبوي بيجي دميكو ده سال 2012 نرخاندن وقت تفجر جن نرخاندن چيبون گلك پلاتفورم هاتن لدار خستن د کنگره یکیتی ستار 2013 هات لدار خستن امی چاوا شورش بکن امی چاوا خو آماده بکن امی چاوا د شورشا به هفره لدار بخن شورشا جن و شورشا گلان ديمقراطيك لسر في اساسي بريارن استراتيجي هاتن گرتن او دم یک بريارن استراتيجي اگر جن به پاراستن به اما نکارن شورش بکن اما نکارن خبری خستن جی بکن اگر پاراستنا ما نبی جبوی ویجی به پیشنگتیا به صدا جنین جوان پاراستنا جنی هات پیش خستن به امکانن کم اما ارادک مزن بو جبوی وی گند به گند تاخ به تاخ ایدی تواهی ام بیجن جبوی کو ام شورش بکن آماده کاری هاتن دست بگیرن او آماده کاری خباتن استراتیجی یک پاراستن دور خستنا جن به ناسنامه خواسر اگر ام ناسنامه خواسر خواری خستن نکن ام نکارن سیستم کی دموکراتیک جواب بکن لوی ولاتی و ام نکارن ما فی جنجی مسوگر بکن اگر ام بخوا خواری خستن نکن ام خوا نپارزن ام بریاری خوا ندن ام گهورتن و گهورتن چه نکن ام به علم جن ام سیستم خو آوا نکن لهمبر دستلاداری امیر او سینوری کو آلیه جیان دا جبوی جنا دست نشان کربون جبوی وی لهمبر ایوانا همی تکوشینه کی خورتات مشاندن بلکه دست پیکا شورش دانه گل کس دگوتن جن چاوا شورش بکن گل کسا دگوت پیوست شورشا گشتی بداوی ببه پشرا بلا جن بحثا پرسکره کی خواه بکن اف جی نظاره کی کو سالن درنج لدجی تفگر و رخصنه جنان تاریخ دا هاتیه مشاندن لی بریاری دوی دمی دا ها دانین شورشا جن و شورشا جواکی و بهفرا بمشه شورشا جن و شورشا ديمقراطية و بهفرا بمشه شورشا جن و شورشا نتوی و بهفرا بمشه اگر شورشا جن پیش نکوه نه شورشا نتوی پیش تکوه نه شورشا ديمقراطية پیش تکوه شورشا جن پیش نکوه نه گهورتن و گهورتن دناوا جواکی داجی و پیش نکوه دجیان دا و گهورتن چه نبه او فکر و رامانک و 100 ساله الهمبری اراده جن هات نمشاندن و جارك يتر بخوازن خوازن دين بكن لسر كدا جن بمشن جبوي ويجي شورشا جن شورشا ذهنيتي شورشا جن لروجافا باكورش سوريا شورشا كي ذهني پیش خست لهمبر حم ذهنيت دسلادار و سردست ناوندي شورشا ذهني ديمقراطيك پیش خست شورشا جن اساسا بي بنگها شورشا باکور و رجلت سوری شورشا جن بی هزا بنگهین
ا پروژه ریوبریا خواسر ا باکور روجلات سوریه به وی ناسنامه ام بجن جنه خال باکور روجلات سوریه خو بری خستن کر جبوی ویجی لنگن اساسی ای شورش ما شورش جن یک اتفاق جنابو اف خباتك استراتيجي بو خباته هفبش حمجنا خباته هفبش حمري خستنا هيزا جن خستنا يك اف خباتك استراتيجي بو ودفردا سركفتني قالك مزن شيبون ام جيشنا استكي براستي ايدي ميناكن استا جيهان داني هفبش بون واتفاق جنا دا استي باكور روجلاتي سوري داني خباته پاراستنه خباته آواکرنا سیستما دموکراتیک یا جواکه اوانا جی خباتن اساسی بو ایدی پیشا جنه و بو کو جن در بازی قاده تکوشینی ببه در بازی میدان آزادی ببه ایدی جن بکار بج مال درکوه او دیواری کل پیشا جنه هاتبون آواکرن ایدی بشورش جن او دیوار هاتن راکرن ایدی میدان آزادی آوا بون جبوی کو همه جن دکارن به رنگ خواه به ناسنامه خواه به فکر خواه به اراده خواه دکار دقادن شورش دا شورش دا دکاره جی بگره و دکاره تکوشین خواه بده مشاندن و ایرو ام موزاییک الوی داره ifade ویه ایرو اگر ام دا است سوریه دانه بلکی زیده پینجی تفگر و ریخستن جنان ناسنامه نتاوی و چاندی و باوری ایرو اگر ام الوی سالونه ام بهورانه ما بهور شورش کر ایرو ام بهور 10 سالیا شورش خود نرخینن و ام هور پیش روز خود دست نشان بکن افجی سرکفتنه کی مزنه جبوی تواهی جنا جبوی تواهی جن سوری سرکفتنه کی مزنه تواهی جبوی تواهی جن هرمه سرکفتنه کی مزنه جبوی وجه براستی شورش دانه ایکو بدل مزن دان کدی مزن دان فدکاری مزن کرن ده همه قاده نجیان دانه ده همه قاده برخودان دانه جن بون دایک بون یا پجلی بون به هزاران بریندار کنها ده انین برخودان ده جی گرتن و پارشکی جان خودان جبوی ویجی اف دست کفتی به فدکاری گلک مزن چی بون برخودانا کل وی قادم میا شورش داد مشاندن دنیای دا میناکه لیاو چاوا چی بو او لسر کی جان بنگی چی بو لسر کی جان رامانی چی بو به کی جان هزی او اراده برخودان ام بیجن لهمبر تواهی اریشا ام بیجن سرکت رامان و فکر فلسفه جیان آزاد فلسفه جنا آزاد ناسنامه جنا آزاد لسر وی شورش همه پیش کرد شورش همه به رنگ جنه پیش کرد به فکر جنه پیش کرد به نرینا جنه پیش کرد به هیزا جنه پیش کرد به ناسنامه جنه پیش کرد ایرو اول کر هبه جن هیا افتونه به روشا جنه گلک خطره گلک زحمت بی وی وک شنگال دوباره ببه تشتير الهرمي داغر كيري تشد من ويد بارا ببن لهم برجنا جعفرينه جسري كانيه جريسبي ادلبو جرابلس باب وعزاز يرو قركرنا جنتي مشاندن جبر كل ور داغر كاريكي كويرو ده حمد يروكا خداني هرتم انكار او قركرنا جنه بدستي وانا هاتيه شكرن جبوي كو ام لهمبري وان جنا إريشة كل سروان تواهي جناتين مشاندن يرو الهرمين داغر كري براسي دوي ام استا تكوشينا خو بلند بكن استا برخودانا خوش دوي ام بلند بكن ارمان جما وي آزاد كرنا و حمي جنابي جداغر كريه ج گروپين چته ايكو زندانا دانه وي ارمان جما تكوشينا ما بريارا ما یک جبوی کو ام ببن برسه و کی جبوی وان جنا
جبوی که ام ببن برسوه که جبوی کدو برخودان دایکا و شهیدان جبوی ولی پیشا ما تکوشینه کی دریج هیه 10 ساله دانه بلکی ما شورش کرد شورش ما حتی استا کی هات ام بینه ناسنامه ام بینه ای خواه خوابون ام نا ام جن ای خوانه ام بهزا خواه برامان خواه بیراده خواه ام سرپیانم او رامان و هیز و اراده فلسفه یا کوره بر آپو ده 40 سالین داویه دانه جبوی تواهی تکوشین آزادیا جنا جبوی پاراسنا جنا جبوی رخصن بوینا جنا پیشکش کر ایرو اف جبوی تواهی جنا هیزکی مزنه چونکی بوی فلسفه ام دکارن برنگی خواه به ناسنامه خواه ام دکارن خواه ریخستن بکن ام دکارن تکوشین آزادی بلند بکن جنن کو به استراتیجی ایکو به پاراستن ایکو آلی رامان آزاد سیستم خواه آوار نکرنه ایرو امد بینن براسی ده استا جیهانی دانه ایرو قرکرنه مزن سرجنیتی مشانده جبوی که امریل پیشا وان قرکرنا بگرن امریل پیشا ایریشا بگرن تشتی که حتی روژا ایرو معانیه تشتی که بیا بنگهش بوی شورشا ما لازم ام مزن بکن یک دوی ام پارسنا خواه خورد بکن دوی ام وقت تفگر و ریخستن جنا هیزی خواهی پارستن خورد بکن او ارکی ما حمیایه لهمبر ایریش ام حمی یا پجنه ام حمی هپچنه ام حمی هیزن اولکاری خوانه لگند خواه لباجار خواه لطاقی خواه ده سیاست دانه ام ارادات هواهی جنا تمثیل دکن جن دوی که ده بریارا سیاسی دانه دوی که به حزبه ده استا سوری ده ده استا چارسریا سوری ده در خستن کرنا جواکی ده دوی که ام هزدتر تکوشینا خواه فرا بکن چنگی خطری مزن هنه ده پرورده کرنه دانه دوی که ام هزدتر قادا خواه پرورده و زانسته خورد بکن دمه که ام وان قاده خواه قادا جیانه وقتی که گوتن جن جیانه آزادیه جکی جن زانبینا جن هیزا جن تنل ور جیان تنه جکی آزادیا جن تنل وی داری جیان تنه جبوی کل هر داری ام بکر جیانه آوا بکن دویل هر داری ام بکر سیستما جن آوا بکن ام بکر من زانستا جن پیش بخن علمی جن پیش بخن پاراسنا جن پیش بخن و اوی دبیجن ایکو برد گوتن و ایروجی دبیجن دوزا جن تنه دوزا جنه و ام دکارن وی دوزه چاره سر بکن اف توریک ایدی بن کتیه دوزا جن دوزا همی جواکیه دوزا همه آزادیایه بنگه ویه آزادیا جن تونه به آزادیا جواکا تونه دوزا جن چاره سر نبه دوزا نتاوا چاره سر نبه دوزا ديمقراسی چاره سر نبه جبوی وجه لسر و تیگه که شورش هم مزن کرنه پیش خستنه حتی روژا ایرو ام هاتنه دوی که لسر وان تیگه ام بکاربن تکوشین خوا خورد بگن والهمبر همه تاورین که لدجی آزادیا جن لدجی ناسناما جن یا خواسر لدجی ریخستن بوینا جن یا خواسر دوی که لهمبر ویجی ام تکوشین خوا یا هفبش ام خورد بگن لسر وی اساسی ام حتی روژا ایرو دیرو که اکی مای دم دریج ای تکوشینه هیا وکه جن
ديروك ما حزر صالة هيا اوج بو ما تفا ايرو ميراسا كي مزنه امد بيجن شورشا جن اروج افا باكوري سوريا اوج جبوي تفا هي جنا هيزا كي مزنه دسكفتي كي مزنه دفيكو ام باتفاق خو بخباطي خوي هفباش دفيكو ام بكار بن هم دسكفتي خو بباريزن هم شورشا خو مزن بكن هم شورشا خو تخن مالي تفا هي جنا وداويد انجي حمجنيكو ایرو تایبەتی ام بیژن دهرمین داگرکری دا جیان دکن ایکو د زندان دال همبر داگرکری لبر خود دن ایکو لچاین آزاد لهمبر فاشیزم دستان قهرمانتی دنویسنن ایکو بدار زوره درکتن ایرو لدر وای گند خو باجار خو جیان دکن ام بناوه و توا ام وانا سلاف دکن امد بجن اف تاکوشینا ما برخدانا ما بریار ما و هر تمج بوی کو ام هیوی و داخوازه و پیک بینن و لهمبری حمز ظلما کو لدجی و تکرن جبوی کو ام آلا برخدانه ام هر تم بلند بهیلن و ام جبوی و سرکفنی تخواست نشكر الرفيقة آسيا العبد الله على هذا المحور القيم. والآن ننتقل إلى المحور الثالث، أهم إنجازات ومكتسبات المرأة خلال 10 سنوات، وتتناوله الرفيقة سما بقداش. فلتتفضل مشكور. دمباش سلاف ورز وحسكرني خوا جحمو جنانيك وإيرو الفرن وروجانا البرخو ددن وآستاتيكو شيني بلنتكن. ها نحن هنا من هذا المنبر نرحب بضيوفنا الأكارم الحاضرين معنا والذين يتابعوننا عبر منصات التواصل الاجتماعي وجميع القائمين على أعمال هذا المنتدى. بداية نبارك على الجميع الذكرى العاشرة لانطلاقة ثورة 19 تموز، ونقف إجلالا أمام تضحيات المرأة ونضالها المستدام خلال الأعوام المنصرمة الذي يجمعنا هنا اليوم تحت مظلة واحدة في هذا المكان، الذي يؤكد أن إرادة المرأة الحرة هي أمل الشعوب للتغيير. نستقبل الذكرى العاشرة على ثورة 19 تموز وندخل مرحلة نضالية جديدة ترتكز على المنجزات والمكتسبات. ثورة روجافا التي تعتبر ميلادا للنساء والشبيبة وأملا لكافة الشعوب المضطهدة التي تتطلع للعيش بحرية وكرامة. هذه الثورة التي تعتبر واحدة من الثورات المقدسة على مر التاريخ، والتي لا تقل أهمية عن الثورة البلشفية التي حدثت في فجر القرن العشرين، والتي اكتسبت صفة تركت بصماتها على القرن بأكمله. كذلك ثورة روجافا التي قامت على أساس أخلاقي ووجداني ضد الظلم الممتد على مدى مئات السنين. ثورة روجافا التي تمثل خط الحقيقة التاريخية وتدعو إلى بناء الإنسان الطبيعي ذي الجوهر الإنساني الذي يتعامل مع كل شيء في هذا الكون على أساس متوازن. شاركت المرأة في ثورة روجافا بهويتها الخاصة ولونها كامرأة. هذه الهوية التي تستند في أساسها إلى تنظيم نسائي يعود إلى سنوات ومراحل نضالية طويلة، وينطلق من مبدأ تحرر المرأة يعني تحرر المجتمع. بهذا انغمست المرأة في النضال ضمن الثورة، وكانت السباقة إلى الانتفاضة العارمة، وكانت أكثر فئات المجتمع تقديما للتضحيات، وتأثرت بتلك التضحيات التي قدمتها، فهي من تولت مهمات ومسؤوليات الثورة ونشاطات العمل النضالي والاجتماعي إلى جانب مسؤولياتها العائلية، وهي التي قدمت قطعة من جسدها فداء للوطن وفي سبيل قضيتها دون أن يقلل ذلك من عزيمتها. على العكس، فهي تعهدت وبوقفة تاريخية على متابعة المسيرة وتقديم المزيد حتى تحقيق النصر. بقيادة المرأة الكردية في روجافا استطاعت المرأة عبر هوية مؤتمر ستار الذي ينظم نفسه وفق مبادئ أهمها الإيكولوجيا، الديمقراطية وحرية المرأة، وكذلك وحدات حماية المرأة يبهجة، إظهار لون المرأة الحرة في العالم، واستطاعت أن تلعب
دورا أساسيا في ممارسة السياسة الديمقراطية التي تسعى إلى تطبيقها في المجتمع انطلاقا من المبادئ التي قامت على أساسها الثورة. فثورة روجافا وشمال شرق سوريا وبعد سنوات من النضال والتضحيات أصبحت قنديلا للنساء الحرائر اللواتي يبحثن عن قدوة لهن، فقاتلنا ودافعنا، تطورنا وطورنا وأبدعنا وتألقنا في مجالات الحياة كافة. ولقد ألقت انتصارات المرأة بتأثيرها على العالم أجمع من الناحية المعنوية والروحية، كما أظهرت قوة المرأة الحرة ونضالها من أجل الحرية وولائها الوطني واستعدادها للتضحية والفداء لأجل قضيتها وقضية مجتمعها. كل هذا كان سببا في نشر ضياء الأمل وبعث بشائر الحرية إلى نساء العالم أجمع. الجدير بالذكر أن الذي أعطى الجسارة لثورة روجافا وخوض غمار النضال الثوري والسير مع ركب التطورات المرحلية التي تعيشها المنطقة هي ميراث ثورة المرأة الكردستانية التي تناضل منذ ما يقارب 50 عاما من أجل الحرية، الهوية والإنسانية والديمقراطية، ومن أجل حرية المرأة وحل قضيتها والتي تعتبرها قضية عالمية. جميعنا نعرف بأن هناك العديد من الثورات التي قامت في العالم والتي شاركت فيها المرأة، إلا أن هذه الثورات لم تستطع أن تأخذ فيها المرأة حقوقها أو أن تجلب معها الحرية للنساء، ولكن نضال هؤلاء النسوة يبقى ميراثا لثورتنا. إلا أن ما يميز ثورة روجافا هي قيام المرأة بعدة ثورات مجتمعية ضمن ثورة واحدة. فالمرأة وعبر تنظيمها الخاص الذي يستند إلى فكر القائد عبد الله أوجلان وإيديولوجية تحرر المرأة استطاعت خلق كيان يحميها ويضمن حقوقها ويحررها من عبودية آلاف السنوات، وكانت مشاركتها يعكس حالة متقدمة من الوعي الاجتماعي والسياسي والمدني، وبذلك تصبح المرأة الكردية وشقيقاتها من نساء المكونات الأخرى قوة لنساء العالم. لذا فيما يلي سوف نسلط الضوء وبشكل مختصر على أبرز مكتسبات المرأة خلال 10 سنوات من الثورة. أولاً، مشاركة المرأة في الإدارة الذاتية الديمقراطية. في الوقت الذي تشهده بعض المناطق والدول العربية تغييراً خجولاً في مجال مشاركة المرأة في العملية السياسية والوصول إلى مراكز صنع القرار، نجد المرأة راكمت في مناطق الإدارة الذاتية وخلال السنوات ال10 الماضية تجربة كبيرة على صعيد مشاركتها في الحياة السياسية والعامة، حيث حضرت المرأة وبشكل بارز في مؤسسات الإدارة الذاتية الديمقراطية. هذه الإدارة التي تأسست بريادة حزب الاتحاد الديمقراطي بيدا عام 2014 والذي يستند إلى فكر وفلسفة القائد عبد الله أوجلان في اتخاذ مبدأ الأمة الديمقراطية منهجاً تؤسس عليها الإدارة الذاتية نفسها، وبمشاركة كافة المكونات والأحزاب السياسية والتنظيمات في المنطقة، وخاصة تنظيم مؤتمر ستار الذي كان له بصمة في تأسيس الإدارة، حيث شارك مؤتمر ستار بفعالية بأعضائها المتدربين والمنظمين منذ سنوات في تشكيل الإدارة، وبذلك أخذت المرأة دورها في كافة المجالس والهيئات. فمثلا على صعيد المجلس التنفيذي تم تعيين ولأول مرة امرأة في رئاسة المجلس التنفيذي في إقليم عفرين، إضافة إلى تشكيل هيئة خاصة بالمرأة في الأقاليم الثلاث والتي تعمل بكادر نسائي بنسبة 100%. كما أن المرأة استلمت رئاسة 4 هيئات أساسية: الاقتصاد، الثقافة والمالية، وتم تشكيل لجان نسائية في جميع الهيئات والمؤسسات الرسمية والمجتمعية، بالإضافة إلى مشاركة المرأة في المجلس التشريعي والذي كان في البداية بنسبة 40%. كما أن المرأة شاركت في مجلس العدالة أيضا بصورة ملحوظة. في نيسان عام 2016 تبنت الإدارة الذاتية في روجافا بشكل رسمي نظام الرئاسة المشتركة ضمن الإدارة الذاتية في كافة الهيئات والمكاتب في الأقاليم الثلاث، حيث حدد العقد الاجتماعي الذي يعد بمثابة دستور محلي للإدارة الذاتية تمثيل المرأة بنسبة 50%، وأصبح هذا النظام معمول به بدءا من الكومينات وصولا إلى الرئاسة العامة لكافة المؤسسات المرتبطة بالإدارة الذاتية.
إضافة لوجود استقلالية للمرأة في الإدارة الذاتية في المجالات الاقتصادية والسياسية والعسكرية، وفي اتخاذ القرارات الخاصة بها عن طريق المجالس المشكلة أو عن طريق المنسقيات ومكاتب المرأة، حيث هناك منسقية على مستوى الإدارة الذاتية في الأقاليم، وكذلك على مستوى شمال وشرق سوريا توجد منسقية المرأة، والتي تم إدراجها بشكل رسمي عام 2021 في هيكلية الإدارة الذاتية. كذلك هناك تنظيم خاص بالمرأة بشكل مكاتب في كل هيئة وبلدية، والتي تقوم بتنظيم وتدريب المرأة وتوعيتها واتخاذ القرارات التي تخصها على جميع الأصعدة. إضافة إلى وجود مجالس خاصة بالمرأة ضمن الأحزاب السياسية، مثال مجلس المرأة في حزب الاتحاد الديمقراطي بيدا، كذلك مجلس المرأة في حزب سوريا المستقبل، وغيرها من المجالس الأخرى التي تقوم بتنظيم وتدريب وتمكين النساء. مع استمرار عمليات التحرير ضد داعش والتي قادتها قوات سوريا الديمقراطية، تم تنظيم الإدارة على مستوى شمال شرق سوريا عام 2018، وكان انضمام المرأة في المناطق التي تحررت من براسين داعش مثل الرقة، منبج، دير الزور بشكل كبير إلى مؤسسات الإدارة الذاتية. ثانياً، نظام الرئاسة المشتركة. في نموذج مغاير للصورة السائدة في العالم العربي والشرق أوسطي، برز منهج الرئاسة المشتركة كمنهج للإدارة في الشرق الأوسط، وأصبح لها تأثير على أرض الواقع عبر تطبيقه في المئات من المؤسسات والتنظيمات المتواجدة في مناطق روجافا شمال شرق سوريا. بعث منهج الرئاسة أو الإدارة المشتركة والذي هو قيد التطبيق روحا جديدة في جسد الأنظمة الإدارية، حيث يساعد هذا الأسلوب من الإدارة في الابتعاد عن نظم الإدارة المركزية المحملة بالذهنية الذكورية، كما يمثل هذا الأسلوب عموداً أساسياً في بناء مجتمع ديمقراطي متكامل، وبكلمة أخرى في بناء الأمة الديمقراطية. في حقيقة الأمر تؤمن الإدارة الذاتية بأن نظام الرئاسة المشتركة تجربة فريدة من نوعها لبناء مجتمع حر وديمقراطي، أي وصول المرأة والرجل معا إلى عتبة الحرية، أي أن الرجل والمرأة ينظمان نفسهم ويناضلان ضد العبودية لضمان وجودهم وهويتهم وتقوية الروح الجماعية والتقاسم والمساندة والمشاركة. طبق أول مرة نظام رئاسة مشتركة في شمال وشرق سوريا في حزب الاتحاد الديمقراطي بيدا عام 2012 في المؤتمر الخامس للحزب، وبعدها في البلديات عام 2013، وبعدها في حركة المجتمع الديمقراطي، وفي العام 2016 تم تطبيقها في الإدارة الذاتية الديمقراطية، وتعتبر مادة أساسية في العقد الاجتماعي الذي تم إعداده مؤخرا. ثالثا، المشاركة السياسية للمرأة. استطاعت المرأة في ثورة روجافا تعزيز السياسة الديمقراطية للمرأة على المستوى الوطني والإقليمي والدولي، لذلك فهي وجدت نفسها مسؤولة عن تطوير استراتيجيات سياسية قوية وفعالة، وعملت على التضامن والاتفاق المشترك مع المنظمات النسائية في الأحزاب السياسية، ونمت وعي المرأة للإدارة الذاتية، وقامت بتأسيس شبكات تضامن مع النساء على الساحتين الوطنية والدولية. كذلك عملت على تنظيم الهويات والثقافات والمعتقدات، كما عملت على تمكين النساء سياسيا وحقوقيا ودبلوماسيا وإداريا وفكريا. الإرادة القوية التي تمتلكها المنظمات النسائية كانت قادرة على تحقيق الأهداف الإنمائية وتوفير القواعد الوظيفية لمنح المرأة شخصية مستقلة سياسيا تمكنها من تذليل العقبات والدفاع عن حقوقها وقضايا مجتمعها من خلال النشر الوعي والثقافة، وكذلك إرساء الثقافة السياسية التي تعد جزءاً من الثقافة المجتمعية. بالإضافة إلى مشاركة المرأة في الأحزاب السياسية والتخلص من الصورة النمطية لمشاركة المرأة في الأحزاب سابقاً، والتي كانت لا تتعدى النطاق العائلي أو العشائري، إضافة إلى وجود تمثيل المرأة في كافة اللقاءات والحوارات والمفاوضات والمؤتمرات وأماكن صنع القرار، وهي ضرورة حتمية ومبدأ يتم العمل عليها في الإدارة. إن مشاركة المرأة في المجال السياسي تنسجم مع النسب التي حددتها اتفاقيات الدولية، مثال 1325، والتي تنص على مشاركة المرأة في كافة مستويات صنع القرار وفي عمليات حل الصراعات وتحقيق السلام، أو سيداو التي تحث على القضاء على كافة أشكال التمييز ضد المرأة. رابعاً، مشاركة المرأة في مجلس العدالة. يعد مجلس عدالة المرأة مسؤولة عن تطوير العدالة من المنظور النسوي، وتشترك مع جميع المنظمات والمؤسسات التي تلعب دوراً في حل مشاكل العدالة
التي تواجهها المرأة بسبب التمييز الجنسوي، وتعتمد على القوة التقليدية للأخلاق الاجتماعية والحرية في بناء نظام العدالة الاجتماعية، حيث كانت للنساء والأمهات دور كبير في هذا المجال عن طريق لجان الصلح الخاصة بالمرأة والموجودة في كل حارة ومنطقة لحل قضايا المرأة الاجتماعية، وكذلك دار المرأة التي تعمل على توجيه المرأة وحل مشاكلها بشكل عادل يرضي الطرفين. وقد بلغ عدد دور المرأة منذ عام 2012 حتى الآن إلى 70 داراً، وعلى أثر ذلك تأسس مجلس عدالة المرأة. خامساً، المشاركة في مجال الدفاع والحماية الجوهرية. الحماية الجوهرية هي أحد المبادئ الأساسية في مشروع الأمة الديمقراطية من أجل المحافظة على الوجود والحياة، وبالأخص المرأة التي تعاني عبر التاريخ والتي سرقت حقوقها وانتهكت من قبل الأنظمة الأبوية ومارست بحقها كل أشكال التمييز، لذا يتطلب منها تنظيم نفسها في كافة المجالات وأن تمتلك القوة للدفاع عن نفسها أمام هذه الأنظمة. لذا انطلاقا من هذه المفاهيم انضمت المرأة إلى هذا المجال. وكان للمرأة حضور مميز في عدة مجالات خلال الأعوام المنصرمة، من جهة مشاركتها في قوات الحماية الجوهرية والتي كانت تضم بين صفوفها نساء وبأعمار متفاوتة تتجاوز البعض 50 و60 عاما، والتي كانت تقوم بحماية أحيائها ومناطقها وحماية كافة مكتسباتها. لذلك كانت تشارك مع القوات العسكرية وقوى الأمن الداخلي بعمليات مشتركة من أجل هزيمة الخلايا النائمة للمرتزقة، وأيضا المشاركة كقوة داعمة للقوات العسكرية وقت الحاجة أو في المعارك. وكذلك كانت هناك مشاركة للمرأة في قوى الأمن الداخلي والترافيك. قوى الأمن الداخلي للمرأة الذي تأسس عام 2013 كان هدفها الأساسي محاربة جميع أنواع العنف المفروض على المرأة في المجتمع وحمايتها من الاعتداءات والقتل وزواج القاصرات، كذلك تأمين الأمن والاستقرار في المنطقة، حيث أنها تتخذ من حرية المرأة وحمايتها مبدأ أساسيا. ويوجد لها العديد من الأكاديميات والمراكز التي تقوم بتدريب وتأهيل النساء في هذا المجال. وحدات حماية المرأة يبهجة التي تأسست في نيسان عام 2013، وقد خاضت هذه الوحدات معارك عديدة إلى جانب وحدات حماية الشعب، وزاع صيتها مع ظهور تنظيم الدولة الإسلامية داعش في سوريا وتمددها نحو مدن وبلدات الشمال السوري. إذ باتت المرأة الكردية المقاتلة ضمن وحدات حماية المرأة تتصدر المشهد العسكري في كل مواجهة مع مسلحي تنظيم الدولة الإسلامية. وبات الإعلام يركز على هذه الانتصارات، حيث كانت النساء تقاتلن بشراسة. لازمت صورة المقاتلات الكرديات ذكرها على مختلف وسائل الإعلام منذ عام 2014، هذا العام الذي خاضت فيه وحدات حماية الشعب حروبها ضد الدولة الإسلامية، وسطرت المرأة بنضالها ملاحم تاريخية. تمركزت المرأة الكردية في شمال وشرق سوريا بالجبهات الأمامية في الدفاع عن أرضها والقضاء مع الرجل على أكثر المتطرفين همجية ووحشية مرتزقة داعش، في حين كانت معظم الدول التي قد استنفرت لكيفية مواجهة هذا الإرهاب بالرغم من بعده عن بلادهم. استطاعت المرأة في شمال وشرق سوريا أن تقهر داعش بنضالها وإرادتها الحرة، فبادت المرأة المقاومة يتصدر عناوين المجلات والجرائد الرسمية في العالم، وأخذت على عاتقها تحرير النساء الإيزيديات من أيدي داعش في حملة تحرير الرقة، والتي تم فيها تحرير المئات من النسوة الإيزيديات انتقاما لهم اللواتي تم أسرهم كسبايا من قبل مرتزقة داعش اللواتي كان يبعنها في أسواق النخاسة بعد هجوم داعش على شنغال. استطاعت المرأة بنضالها وشجاعتها بث الخوف في قلوب هؤلاء المرتزقة الذين كانوا يخافون أن يقتلوا على أيدي المقاتلات. نسجت المرأة بنضالها وتضحياتها أروع ملاحم البطولة والفئات، وأوضحت الفرق بين مصطلح الفداء والانتحار عندما قامت بعملياتها الفدائية في كل معركة لدحر الإرهاب والعدو. واستطاعت وحدات حماية المرأة يبهجة من نشر فكر النضال التحرري للمرأة في كافة أنحاء العالم، الأمر الذي أدى إلى انضمام النساء الأمميات من العديد من الدول الأوروبية لصفوفها ووصول بعضهن إلى مرتبة الشهادة.
وما كان استقبال الرئيس الفرنسي في القصر الإليزيه عام 2015 للقيادة في وحدات حماية المرأة نسرين عبد الله بزيها العسكري، والذي كان مخالفا بذلك أعراف القصر المعتاد، دليلا على مكانة المرأة المقاتلة في أوساط المجتمع الأوروبي وقداسة رسالتها، إضافة إلى قيام هيلاري كلينتون وزيرة الخارجية الأمريكية السابقة وابنتها بإنتاج فيلم على البنات كوباني، معركة كوباني التي كانت أشرس المعارك على الإطلاق والذي برز فيها اسم وشجاعة المرأة الكردية للعالم. سادسا، المشاركة الدبلوماسية للمرأة في روجافا. استطاعت المرأة في روجافا من تطوير وتنظيم العمل الدبلوماسي للمرأة، وفتحت بنضالها العديد من الأبواب، وكانت قادرة على إيصال صوت الشعوب الذي تنادي بالديمقراطية، حيث أن النضال التي كانت تخوضها المرأة على كافة الأصعدة والمكتسبات التي حققتها على الأرض أصبح ميراثا وأداة قوية في ممارسة الدبلوماسية الصحيحة. وكانت المرأة بالمستوى الدبلوماسي المطلوب لتمثل شعوب المنطقة في المحافل الدولية، وكان أداؤها ومعرفتها محط إعجاب كل من سمعها. فالمرأة السياسية والدبلوماسية لم تكن أقل عن المرأة العسكرية، وكان كل هدفها هو السلام والأمان لشعوب المنطقة وتكريس صوت المرأة السياسي، حيث رسخت كل إمكانياتها لتعيش النساء والشعوب والجماعات المختلفة معا حياة سليمة، واعتمدت في تطوير العلاقات والتحالفات على أساس قوة المجتمع ومصالحه واحتياجاته. إضافة أنه شاركت المرأة الكردية بفعالية في مجال أعمال الوحدة الوطنية الكردية، حيث تم عقد مؤتمرين وطنيين لنساء الكرد على مستوى الأجزاء الأربعة، وكان هذا خطوة تاريخية في تاريخ الكرد، حيث تم عقد المؤتمر الأول في مدينة آمد في تركيا سنة 2010 والمؤتمر الثاني في هولير، ويتم الآن العمل لعقد مؤتمر الثالث. إضافة عملت المرأة من أجل النضال المشترك والوحدة الوطنية بين المنظمات النسائية، وشاركت في العديد من الندوات والمؤتمرات الدولية، منها المؤتمر الأول والثاني للشرق الأوسط وشمال إفريقيا. ومؤخرا تم تشكيل منسقية المرأة في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، إضافة إلى تطوير التحالفات والمنصات المشتركة مع الأفراد والمنظمات المناهضة للرأسمالية والفاشية والسلطوية ضد المجازر التي ترتكب بحق الطفولة والمرأة والشعوب، وتعمل على التعريف بالثورة الديمقراطية للمرأة على اعتبارها ميراثا مشتركا لنساء الشرق الأوسط والعالم أجمع. كما عملت المرأة على إنشاء مراكز البحوث والمعلومات ومراكز الحقوق والتوثيق الانتهاكات التي تحصل بحق المرأة وما شابه ذلك من متطلبات العمل الدبلوماسي النسائي في الميادين التي تحتاجها، وتهتم وتعمل بشكل مستمر على تدريب كوادرها في السلك الدبلوماسي. فعندما نظمت المرأة نفسها من الناحية المعلوماتية والوعي الثقافي، بالطبع كانت الجواب الأمثل من أجل بناء المجتمع السياسي والأخلاقي الديمقراطي. هذا ما جعل تنظيمات المرأة على مستوى العالم يتضامن مع نضال المرأة في شمال وشرق سوريا باعتباره ميراثا لكل النساء، حيث يوجد الآن على مستوى العالم عددا من اللجان من نساء أمميات من عدة تنظيمات يعملن من أجل دعم ثورة روجافا. ثامنا، دور المرأة في الإعلام في ثورة روجافا. مع انطلاق ثورة روجافا مع انطلاقة ثورة روجافا لعبت المرأة دورا بارزا في المجال الإعلامي بتألق وبشكل لافت بعد تشكيل المؤسسات الإعلامية كالإذاعات ووكالات الأنباء والقنوات الفضائية. ظهرت المئات من الإعلاميات اللواتي أصبحن الصوت والصورة الحقيقية للمرأة في الإعلام، وأعدنا صياغة لغة النشر في المواضيع الخاصة بالمرأة، وخاصة فيما يتعلق بحقيقتها ودورها في المجتمع والتمييز القائم بحقها، وباتت بقلمها تحلل الواقع السياسي. وكانت المرأة في مجال الإعلام تحارب ثلاث جبهات: الذهنية الذكورية السلطوية السائدة في مجتمع الشرق الأوسط، هجمات الدولة التركية، وهجمات داعش، حيث أن كل الصحفيات الحربيات كانت تعمل وتغطي جبهات القتال، مما أدى إلى إبراز دورهم في نقل وقائع ما كان يدور في ساحة الحرب بكل شفافية وأظهار الحقائق المتعلقة، ووصل بالبعض بهم إلى مرتبة الشهادة.
حيث بلغت نسبة العاملات في مؤسسات الإعلامية في المنطقة إلى 70% حسب اتحاد الإعلام الحر في شمال وشرق سوريا. وكانت نتيجة هذا النضال هو فتح فضائية جن تي في، وهي فضائية خاصة بالمرأة بكادر نسائي، والتي تم بثها التجريبي في 8 من آذار عام 2018، إضافة إلى ستار اف ام صوت المرأة والحياة، وهو أول راديو خاص بالمرأة. كذلك تأسيس اتحاد إعلام المرأة عام 2021، وهي بمثابة نقابة تضم العاملات في المجال الإعلامي والصحفي، وهي خطوة متميزة على مستوى سوريا والعالم. وإضافة إلى ذلك تأسيس وكالة خاصة بالمرأة جينها على مستوى شمال وشرق سوريا لنقل صوت المرأة وإبراز هويتها وكيانها الحقيقي. يعني لسه في كتير منجزات، بس الرفاق بيقولوا خلص الوقت. في مشاركة المرأة بخطوط عريضة رح يتم التطرق لمشاركة المرأة ومكتسباتها في المجال الاقتصادي. في طبعا مشاركة المرأة في الثقافة والفن، مشاركة وتأسيس حركة المرأة الشابة، قوانين المرأة في الإدارة الذاتية، المرأة في المناهج التعليمية، علم جينولوجيا، قرية جينوار، إضافة إلى تأسيس مجلس المرأة السورية ومجلس المرأة في شمال وشرق سوريا وتجمع الزنوبية، أكاديميات خاصة بالمرأة، اتحاد النساء السورياني، رابطة المرأة الحرة. تمام رفيقات، يعني طبعا مكتسبات المرأة ياخذ كثير من الوقت، يعني بده ايام لنشرح مكتسبات المرأة، وهذا كان بشكل مختصر. الباقي المنجزات الرفاق يقدروا يضيفوا بالمداخلات، وشكرا كثير لكم. شكرا للرفيقة. نشكر الرفيقة سما بداش على هذا المحور القيم. والآن ننتقل إلى المحور الرابع، وهو انضمام النساء الأمميات إلى الثورة، وتتناوله الرفيقة روجدا دندارة. فلتتفضل مشكورة. Eu gostaria de iniciar lembrando de todos os shehids que deram a vida à revolução em Rojava e em todos os lugares do mundo, porque sem eles nós não faríamos a revolução e, portanto, cabe a nós dar continuidade a todas as lutas revolucionárias. Compartilhar experiências, conhecimentos e culturas é o que fazemos o tempo todo aqui. Vivemos e convivemos, repartindo, trocando, lutando, transmitindo e aprendendo com lugares, pessoas e culturas. E assim, a chama da esperança se reacende. Não nos bastamos sozinhas, necessitamos de outras para vivermos e para lutarmos. Como dizia o Jalan, a esperança é mais valiosa que a vitória. Um povo em luta tem a esperança de conduzir o seu próprio destino para iluminar o palco da vida cotidiana. Durante anos de nossas vidas, ensaiamos e atuamos diferentes possibilidades para mudarmos a realidade. Lembro quando eu iniciei o teatro. Eu queria mudar o mundo. Busquei diversas alternativas, até que um dia eu me dei conta que primeiro era necessário alterar a minha história e me unir a um povo em constante luta. O povo curdo fez uma revolução de natureza libertária em pleno século XXI, protagonizado pela mulher. 10 anos de revolução. E nós, internacionalistas, aqui estamos defendendo, resistindo, lutando, trocando, trabalhando diariamente, pois a arte da Revolução de Rojava é internacionalista e fortemente ligada à ancestralidade da mulher e às raízes de um povo que resiste e luta bravamente contra o patriarcado, o colonialismo, o imperialismo, o capitalismo, o liberalismo. Se representássemos a história dessa luta no palco, haveriam mulheres, muitas mulheres, lutando e sendo exemplos de dignidade, amor, força e conquista. Ao olhar para nós, mulheres, à luz dessa revolução,
Vemos as mulheres que nos geraram, e antes delas, as que geraram nossas mães, e antes delas, as outras e todas nós. Ao olhar para nós, mulheres internacionalistas, a força da Revolução de Rojava, sabemos o que queremos e que podemos acreditar em utopias por meio de um trabalho diário, que deixa nascer outras formas justas e libertárias de se pensar e viver. Nossa tarefa, onde quer que vamos, é ser uma dentro da sociedade e desenvolver nossas personalidades, pois para atuarmos, devemos aprender e conhecer a nós mesmas, através das relações e dos laços culturais, políticos e sociais existentes. Cada uma que encontramos nesse mundo nos presenteará com mais cores e ensinamentos. Por isso, eu escolhi o meu nome, Rógida, e há pouco tempo escolhi um segundo nome, Dandara, que na história do Brasil foi uma mulher de enorme importância na luta pela emancipação do povo negro. Libertada, ela morreu em 1694, tirando a própria vida, pois não suportava a ideia de voltar a ser escrava. Militante dessa revolução, em contato com as mulheres curdas e a cultura local, aprendo diariamente a importância de não se deixar domesticar pelo patriarcado, que agride os corpos e adoece as mulheres, e o colonialismo cultural implantado pelo imperialismo. Observar o povo enraizado à cultura nos encoraja a superar as fronteiras, nos autodefender e lutar pelas expressões culturais e legítimas de nossos países de origem, principalmente quando nos referimos a regiões que o imperialismo e o patriarcado atuam violentamente, como na América Latina, na África e na Ásia. Não é possível aceitar que nos dias de hoje as mulheres ainda sejam tratadas como propriedade dos homens, sendo assim mortas por isso. Em 2021, o Brasil registrou um estupro a cada 10 minutos e um feminicídio a cada 7 horas. Enquanto isso, os responsáveis pela destruição estão cada vez mais protegidos pelas leis que defendem os seus interesses de mercado, e se eles pensam que nós vamos sucumbir, é porque não perceberam que nós somos as criadoras, as germinadoras e as sementes. Por isso, militante dessa revolução, temos a obrigação de lutar e criar um outro mundo, para entrarmos em cena, não só no palco, mas também na vida. Nossa força vem das tantas lutadoras que tombaram, mas que vivem ainda em nós. O internacionalismo do século XXI não se caracteriza somente pelas forças sindicais e políticas dos movimentos sociais e operários. Novas sensibilidades internacionalistas surgem também nos movimentos sociais, como o feminismo, a ecologia, os movimentos antirracistas, na teologia da libertação, na defesa dos direitos humanos e em solidariedade com os movimentos sociais, como o MST, Movimento Sem Terra do Brasil. Seu exemplo de luta e resistência alcançou o mundo, com a luta das mulheres e do povo curdo que cruza fronteiras para socializar sua experiência de autonomia com outros povos nativos, em particular os de Abaiala. Quando o MST surgiu na década de 80, já nasceu internacionalista. Bebendo das teorias marxistas, ele aprendeu e compartilhou com lutas de resistência de diversos povos, como os da América Latina, sobretudo indígena. A caminho da extinção, no coração da floresta amazônica e do Mato Grosso, tribos indígenas ainda resistem. Com uma forte aptidão à sobrevivência, há 500 anos sobrevivem à invasão, à escravidão e à epidemia. Ninguém sabe quantas tribos existem. Podem haver 300 ou mais, organizadas em nações autônomas. A força da mulher indígena que luta pela terra, e principalmente pelo futuro, pelo direito a ter um futuro para os seus filhos e para nós. Lutam pela ancestralidade, pelo direito de viver dentro de suas comunidades, falar a própria língua e desfrutar da caça, do rio, da sua medicina tradicional, da sua cultura, lutam para existir. Elas lutam por reflorestar mentes para poder curar o mundo. A importância da luta delas é inegável, como das mulheres camponesas do MST. Mas hoje, cabe a nós desvelar a trajetória dessas mulheres e de todas que lutam e resistem ou lutaram e resistiram, para entendermos as dinâmicas que compõem todos os movimentos sociais e políticos e contarmos a história pela ótica feminina e não masculina. E assim,
nos fortalecermos e fortalecermos as nossas atuações na sociedade. Devemos amar as nossas origens, amar os nossos corpos, para assim nos amarmos. O Brasil foi construído, ou melhor, destruído, pelo colonizador, que utilizou das mãos dos escravos africanos e indígenas para erguer cidades, trabalhar nas lavouras e roubar produtos naturais que se tornavam mercadorias de alto valor. O índio e o negro, por séculos, foram massacrados e resistiram. Ou melhor, continuam resistindo, mesmo perdido parte da sua história, da sua cultura e a sua língua. Agora, eu estou falando português, que é considerada a minha língua materna. Mas a verdadeira língua materna do povo brasileiro não deveria ser a indígena? Eu desconheço a língua indígena. Eu falo a língua do colonizador. E eu me dei conta disso quando eu encontrei na Revolução de Rojava uma resistência anticolonial contra o Estado fascista turco. A história de diversos povos é baseada na resistência. E a resistência deve persistir, inspirando assim outros povos a se mobilizarem e lutarem pela própria identidade cultural, que garantirá a sua existência. A mulher é o maior exemplo de resistência no século XXI contra um sistema que a oprime violentamente. O capitalismo, com a lógica da globalização, a cultura da individualização, do macho dominante, da competição e da opressão, trata a cultura como uma mercadoria sexualizada, tornando impossível a preservação ecológica e cultural de um povo. Portanto, o nosso maior desafio é produzir a nossa própria existência através do protagonismo feminino, da valorização cultural e da criação artística. Só os seres humanos são capazes de criar cultura e arte. Cultura é fruto da mão humana, executora de nossos pensamentos, imaginações, criações e desejos. É a reflexão do ser humano sobre si mesmo, sobre a sua origem, as suas raízes e sobre o mundo. É a criação de uma realidade não prevista pela natureza, mas em conexão com ela. A partir da cultura, a arte pode ser criada, pois o artista olha para a sua realidade, para o seu mundo e atua para corrigir e celebrar os atos humanos. Portanto, todas nós, internacionalistas, somos artistas. Quando olhamos para o mundo, criamos alternativas, ensaiamos e lutamos. O que é construído diariamente pelo PQQ nessa revolução é uma massa consciente, livre e apaixonada pela humanidade. Segundo Serocati, a nossa compreensão de liberdade, das relações livres, forma uma riqueza que não pode ser encontrada em nenhum outro movimento revolucionário. E a partir desse desenvolvimento humano, aqui será o palco de grandes criações artísticas, inseridas numa cultura libertária, dando possibilidade para a construção de uma nova humanidade protagonizada pela mulher. Tenho 40 alunos de dança curdos que me ensinam diariamente a amar as danças folclóricas e, com as mãos entrelaçadas, movimento os seus pés, os seus ombros, no mesmo ritmo proposto pela música, numa felicidade contagiante. Eu, aos poucos, abro seus corações, liberto seus corpos para novos movimentos. Com todas as nossas diferenças culturais, o que nos une numa sala de aula é o amor, a luta, a criação, o respeito e a esperança. Assim, como o que nos une no internacionalismo é o amor, a luta, a criação, o respeito e a esperança. Plantamos a resistência sob a batida dos tambores ancestrais, que nos convocam novamente a pôr nossos pés no caminho. Mulheres Sem Terra, Brasil. Biji, mulher internacionalista. Biji, Shoresh Rojava. Biji, PQQ. Obrigada, Serocati. نشكر الرفيقة رشدى على هذا المحور القيم. والآن نفتح باب النقاشات. يا ريت من الرفيقات
التعريف بالاسم والصفة، ويا ريت الرفيقات ما نطول بالمداخلة منشان نسمع آراء كل الرفيقات. والآن صباح الخير أو مساء الخير، صرنا الظهر. صباح الخير لجميع الرفيقات. ميسون محمد، الناطقة في لجنة المرأة في مجلس إدلب الخضراء. معاناة ونضال المرأة في إدلب بعد عقود من حرمانها في التعبير عن رأيها كباقي فئات شعبنا السوري بسبب الاستبداد والتسلط الذي مارسه نظام دمشق على مدى عقود طويلة، ثم جاءت قوى التطرف والإرهاب في إدلب الخضراء عندما بدأت جبهة النصرة الإرهابية ومعها التنظيمات المتطرفة هجومهم الإرهابي على المناطق السائرة، وذلك بدايات شهر تشرين الثاني عام 2014، واستخدمت فيها كافة أشكال العنف المسلح والإرهاب ضد أهالي مدن وأرياف إدلب. هاجموا المناطق السكنية الآمنة التي كنا نسكن فيها في إدلب الخضراء، وقاموا بترويع الأهالي واعتقال الرجال، وقاموا بسرقة الممتلكات. وفي هذه الأثناء لم تبقى إلا النساء لتقوم بدورها النضالي في وجه الفصائل الإرهابية. قمنا بتنظيم أنفسنا من أجل تنفيذ اعتصامات واحتجاجات طالبنا فيها بالوقوف في انتهاكاتهم الخطيرة. كانت ظروف نضالنا خطيرة وستعرضنا حتما للاعتقال والموت، لكن اعتمدنا أثناءها على سرعة تنفيذ احتجاجاتنا ثم التخفي قدر الإمكان. إن ظروف النضال السلمي في وجه الإرهاب أشد خطرا من أي شيء آخر. ثم انتقلنا إلى عفرين في أواخر 2016، وبدأ تنظيم صفوفنا بشكل قوي، وعملنا على ذلك طوال فترة تواجدنا هناك، وكان لنا دور فاعل في مواجهة آلة الحرب التركية من خلال تنظيم التظاهرات وإلقاء البيانات. ولكن واجهنا ظروفا صعبة سببتها تواطؤ القوى العالمية مع المحتل التركي بسبب مصالحهم المشتركة، لأن الدول تقوم على المصالح لا المبادئ. وبعد احتلال عفرين نزحنا إلى مناطق الإدارة الذاتية في آذار 2018، وكانت هناك الفرصة من جديد لنرى كيف تنظم المرأة نفسها وكيف تقوم بدور فاعل. استفدنا من كافة التجارب وطورنا أساليب عملنا النضالي. السنوات التي قضيناها علمتنا الكثير، وما زلنا نعمل نحمل آلام شعبنا ومعاناة نساء إدلب. عايشنا المرأة الرقاوية من إرهاب وتنظيم داعش، وكيف أتيحت لها الفرصة عبر المجالس والهيئات النسائية. استفدنا الكثير من انتصارات ثورة 19 تموز، والتي نعيش اليوم ذكرى انطلاقتها العاشرة. المرأة في شمال شرق سوريا تقف أمام تآلة الحرب العدوانية التركية في وقت ما زالت خلايا داعش تتحرك بأوامر العثماني الجديد أردوغان وقادتهم وأمرائهم يتواجدون في هذه المناطق التي تحتلها في رأس العين وتل أبيض وعفرين وعزازة وإدلب. العالم يرى حالات التغيير الديمغرافي والخطف وسلب الممتلكات وتعنيف المرأة والطفل، ويغلق عينها عن الحقيقة الواضحة إن نضالنا اليوم يحتاج إلى تكاتف جهودنا وتكثيف عملنا للنهوض بواقع المرأة في شمال الشرق الأوسط. ما زالت النساء تعاني بسبب العادات والمورثات وبسبب الأنظمة الحاكمة، تحتاج فعلا لعمل كثير ومنظم. تجربة المرأة في الإدارة الذاتية يجب أن تعم في الشرق الأوسط. ما زالت النساء في إدلب واقعات تحت أشد ظروف التطرف والإرهاب. نحن نساء إدلب الخضراء نحيي هذا الملتقى ونرى أننا أمام مرحلة جديدة من أجل نساء المنطقة والشرق الأوسط. عملنا طويل، نمتلك الإرادة والعزيمة، وجميعا سنجتاز الصعاب ونحقق أهدافا سوية. تحية لكم، الرحمة لشهدائنا وشهيداتنا، وعاش نضال المرأة، عاشت ثورة 19 تموز، والنصر لقضايا شعوبنا ومقاومتنا. شكرا لكم. تفضلي رفيق. لا
شكرا على هذا اليوم. أنا رحاب إبراهيم، ناشطة مدنية، ناشطة نسوية، وعضو بمجلس المرأة السوري. بآخر لقاء كنا بالقامشلي، كان معنا صديق هو يعني مناضل سياسي عتيق، قال عبارة الحقيقة أثرت فينا جدا، وكانت هي سبب استمرار وجودنا بالمنتديات والملتقيات اللي بتنعمل بسوريا، خلينا نقول بشمال وشرق سوريا. قال: أرجو أن تكون هذه المنطقة منطقة جذب وطني، هذا ما نريده. أنا طبعا قادمة، للأسف بدنا نرجع على المصطلحات، من الداخل السوري من مدينة حمص. سعيدة أنه يلتقى مكان أشعر بنفسي فيه، وأشعر أني أنا عم مارس الديمقراطية بشكلها الحقيقي، مع بعض التحفظات اللي نحن ما بدنا يعني نحكي فيها، ممكن نحكي فيها بملتقى أصغر شوي، لكن نحن عنا الهم العام هو الأهم. الحقيقة أنا إذا بدي أبحث عن تجربة رائدة على مستوى الشرق الأوسط، على مستوى سوريا، على مستوى الدول الإقليمية، أرى أن تجربة المرأة والفكر الذي يبعث من خلال هذه التجربة حقيقة نحن نحتاجه. بأحد الملتقيات أو المؤتمرات قلت: أرجوكم اغزونا، نحن بحاجة إلى هذا الفكر حقيقة، ونحن نقدر أنكم في تجربة صحيح أنها عمرها 10 سنوات، لكنها عانت الكثير، ويعني على ما يبدو أننا جميعا بحاجة إلى التجديد وإلى مراجعة الأخطاء، لأنه أبدا ما في أي تجربة بالعالم تنحط لها الخطط الأساسية والواضحة وبنقول هذا هو الشكل النهائي لها. أكيد بمحل بنوقع، لكن الجميل أنه يكون عندنا قدرة على سماع الآخر والحوار والتواصل. اللي بدي أحكي أنه المسؤولية رح تكون مضاعفة، لأنه ما فينا نغيب المشهد السياسي عن عملنا كنساء وعن هذا الملتقى اللي اسمه ثورة المرأة، لأنه واضح أنه التهديدات التركية أبدا ما في أي تراجع عنا، مصرين على المنطقة الأمنية العازلة. والدليل هو الفيديو اللي بثه الجولاني، اللي تخيلوا قديش نحن مسؤوليتنا كبيرة، أنه عم بينادي بإنشاء كيان سياسي ديني مذهبي. إذا المرأة دمرت وحطمت أكثر ما هي محطمة ومدمرة. لهيك أنا بشوف أنه نحن همنا أكبر من أي تفصيلات ممكن نختلف عليها، مقابل أنه نتذكر أنه في شعب سوري بمنطقة كتير قريبة عم بينشغل لحتى تتحول مو بس لخمار ونقاب اللي انتم بدكم اياه، لإنسانة عديمة الوجود. فمعلش قدرنا انه نحن دائما نتحمل ونكون سند للنساء السوريات بكل مناطق سوريا. صحيح هي هون المنطقة كانت هي البداية، أرجو أن تكون كل النساء السوريات موجودات وعدم تهميش أي طرف، وبنرجع بنقول التجربة بدها وقت لحتى تكتمل وتنضج. وشكرا كثير، وشكرا للتعب الواضح والجهد الواضح لإنجاح هذا الملتقى. نقطة نظام بسيطة إذا بتسمحوا لي، فقط من باب المحبة، إنه نحن كنت بتمنى إنه كل محور تعطوا وقت للنقاش عليه، لأنه الحقيقة كنا أرهقنا، تعبنا، يعني تداخلت الأمور ببعضها، ما عاد فينا نقدر كثير نركز. وشغلة ثاني يعني وجود النساء الأمميات، أهلا وسهلا، كثير شغلة جميلة ورائعة لحتى نعرف إنه هويتنا النسوية هي واحدة بكل العالم. كنت بتمنى إنه الترجمة تكون يعني معطية قبل، بدل ما ترجم على الكردي وترجع تترجم لنا على العربي، كنا اختصرنا يمكن وقت كثير. شكرا مرة ثانية. شكرا لك شفيقة.